هذه إذاعة إرنا. المستمعات والمستمعين الأفاضل متابعي إذاعة إرنا حيثما كنتم وحيثما يصلكم بثنا، أهلا ومرحبا بكم في مستهل البرنامج العربي لهذا اليوم الأربعاء 6 من فبراير. كما عودناكم مستمعي ومستمعات الأفاضل، نستهل برنامجنا معكم بنشرتنا للأخبار، يعقب ذلك فاصل غنائي، ثم يقدم لكم الزميل أحمد شريف حلقة جديدة من برنامجكم الأسبوعي متابعات. وفي الجزء الأول من حلقة اليوم يقدم تقريرا حول الذكرى 44 لحصار العاصمة أسمرة من قبل الثوار الإريتريين. وفي الجزء الثاني يقدم تعليقا حول الاجتماع الدوري للمجلس الشعبي للإقليم الأوسط في إريتريا. وقبل ذلك مستمعي ومستمعات الأفاضل، أقدم لكم عناوين نشرتنا الرئيسة لهذا اليوم. عمدة مدينة بتاح تكفى الإسرائيلية يطالب السكان بتتبع اللاجئين. وزير الخارجية الإثيوبي يحذر من تدهور العلاقات مع السودان. وأخيرا تدشين رواية إريترية جديدة في لندن. المستمعين والمستمعات الأفاضل، كانت هذه عناوين النشرة، وإليكم تفاصيلها من إذاعة أرنا. هذه إذاعة إرنا. تفيد مصادر إذاعة أرنا بأن عمدة مدينة بتاح تكفى الإسرائيلية طلب من سكان مدينته تتبع ومراقبة اللاجئين في المدينة. وعندما أكدت جمعيات حقوق الإنسان بأن القرار غير قانوني ويتعارض مع حقوق اللجوء، قال العمدة بأن قراره المقصود منه اللاجئين الذين لا يحملون إقامات شرعية في المدينة، علما بأن هناك حوالي 480 إريتريا من معتقل حلوت المجاور والمفتوح لا يسمح لهم بالعمل في مدينة بتاح تكفى، حيث يدخلونها صباحا ويعودون للمعتقل المفتوح في المساء. الجدير بالذكر بأن المدينة تضم حوالي 2500 طالب لجوء إريتريين وسوداني. ذكرت وسائل الإعلام الإثيوبية بأن وزير الخارجية الدكتور ورقناء جبيو حذر في جلسة للبرلمان الإثيوبي في 29 من الشهر الماضي من احتمال انقطاع العلاقات الإثيوبية السودانية، وذلك بسبب عدم سيطرة الحكومة السودانية على التهريب المستمر للسلاح لداخل إثيوبيا. وقال وزير الخارجية بأن الحكومة السودانية ورغم الاجتماعات الثنائية رفيعة المستوى بين الجانبين والتحذيرات الإثيوبية المتكررة، فشلت حتى الآن في السيطرة على الحدود، وذلك لمنع تهريب السلاح إلى إثيوبيا، حيث يسهم هذا السلاح كما قال في الاضطرابات التي تشهدها بعض الأقاليم الإثيوبية. وقال الوزير بأن هذا الوضع في حالة استمراره قد يؤدي إلى تدهور العلاقات بين البلدين وربما انقطاعها تماما. وتبدي السلطات الأمنية الإثيوبية مخاوفا كبيرة بسبب عدم السيطرة على الحدود المشتركة من الجانب السوداني، خاصة مع المظاهرات التي يشهدها السودان حاليا وتدهور الأوضاع الأمنية داخل إثيوبيا. تم في لندن في يوم السبت الماضي تدشين رواية حكايات كولونيالي للقاص مصطفى محمد محمود طه. وقد افتتح الحفل السفير السابق علي محمد صالح، حيث تناول دور الأدب والأدباء في التاريخ الإريتري، وأكد على أهمية العمل الحالي في مسيرة الأدب الإريتري الذي أظهر في الفترة الأخيرة نخبة من كتاب الرواية والقصة القصيرة. ثم افتتح فعاليات التدشين السيد إبراهيم الحاج، حيث قدم الكاتب والسفير السابق حامد ضرار، والذي قدم عرضا فنيا للرواية. بعد ذلك استمع المشاركون إلى مداخلات شارك فيها إعلاميون سودانيون، إضافة إلى الروائي الإريتري محمد مسوكر صاحب رواية شاهدي قبر. وفي الأخير قام الكاتب مصطفى محمد محمود طه بالإجابة على أسئلة الحضور حول العمل الفني والذي يعتبر باكورة أعماله الروائية،
وقد سبق للكاتب الفوز بجائزة محمد سعيد ناود للقصة القصيرة في عام 2017. المستمعين والمستمعات الأفاضل، استمعتم فيما مضى من وقت إلى نشرتنا الإخبارية لهذا اليوم، وفيما يلي تذكير بأبرز عناوينها. هذه إذاعة إرنا. عمدة مدينة بتاح تكفى الإسرائيلية يطالب السكان بتتبع اللاجئين. وزير الخارجية الإثيوبي يحذر من تدهور العلاقات مع السودان. وأخيرا تدشين رواية إريترية جديدة في لندن. المستمعين والمستمعات الأفاضل، كانت هذه نشرة الأخبار قدمناها لكم من إذاعة إرنا. متابعة طيبة أتمنى لكم مع ما تبقى من فقرات برنامجنا. إذاعة إرنا، صوت مستقل لإريتريا. أعزائي المستمعين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأهلا بكم إلى إذاعة إرنا الدولية في باريس. في هذه الحلقة سادتي سنتحدث عن موضوعين. الأول يتناول الذكرى 44 لحصار العاصمة أسمرة من قبل الثوار الإريتريين وتحريرهم عدد كبير من الثوار والمناضلين. بعد ذلك سادتي سنعلق عن الاجتماع الدوري 18 للمجلس الشعبي للإقليم الأوسط في العاصمة أسمرة، فأهلا ومرحبا بكم. هذه إذاعة إرنا. عزيزي المستمع، في الوقت الذي تمر فيه الذكرى 44 لحصار العاصمة أسمرة من قبل ثوار جيش التحرير الإريتري التابع لجبهة التحرير الإريترية في منتصف سبعينيات القرن الماضي، وفي الوقت الذي يتطلع فيه الشعب الإريتري إلى دولة المؤسسات والقانون والاحتكام إلى دولة العدل والديمقراطية التي حرم منها لقرابة 30 عام، لا يزال نظام أسمرة سادتي يتعامل بذات النهج التي بدأها منذ أن دخل العاصمة أسمرة 91. لا يزال يعتقل الأبرياء ومن المعلمين وكذلك رجال المال والأعمال وحتى المناضلين، حتى الأطفال لم يسلموا من سجون النظام، فقد حول البلاد كلها إلى سجون ربما تفوق أعدادها ما أقامه المستعمر الأجنبي في إريتريا عموما طوال سني عهده من الاستعمار. اليوم البلاد سجونها أكثر من مدارسها كما نعلم، وتأكيدا على ذلك فإن النظام لا يزال رغم أنه يدعي السلام ويقول أنه دخل مرحلة جديدة من مرحلة السلام مع دول الجوار، لكنه لا يزال ينشر عدم السلام وعدم الأمن داخل البلاد خاصة لدى المواطنين. فقد تناقل الناس في وسائل التواصل الاجتماعي بأن أجهزة النظام الأمنية قامت باعتقال واسع النطاق تحديدا في مدينة عالدقيح في الأيام الماضية، طالت عدد كبير من المواطنين بينهم موظفين في الأوقاف الإسلامية. وتقول الأنباء بأن الاعتقالات بدأت في 23 من يناير الماضي وتواصلت حتى اليوم التالي، ومن الذين تم اعتقالهم كما تؤكد عدد من المصادر السيد صالح إبراهيم شوم والسيد يوسف محمد والسيد ناصر صالح صادو والسيد محمود عبدو قاضي والسيد صالح ديني. في ذات الوقت فإن الاعتقالات أيضا استمرت في المدن الإريترية الأخرى من بينها العاصمة أسمرة، فقد بدأ النظام بمداهمة منازل الناس واعتقال كل من يشك فيه بأنه يهدد النظام الذي يقوم فيه بممارسة كل أنواع الاستبداد والقهر، رغم ادعائه أنه يدخل مرحلة جديدة، مرحلة السلام مع دول الجوار، ولكنه لا ينشر السلام بين الشعب الإريتري. ويكفي الخبر عزيز المستمع الذي نشر قبل أيام عن استشهاد الأستاذ إبراهيم يونس الذي لاقى ربه في سجون نظام أسمرة قبل أيام، وذلك على إثر الاعتقالات التي شهدتها إريتريا
جراء الأحداث التي شهدتها مدرسة الضياء الإسلامية. ولذلك يعني الناس يندهشوا من ممارسة مثل هذه الممارسات القمعية. ونحن هنا سادتي المستمعين نترحم على الأستاذ إبراهيم يونس الذي لاقى ربه في سجون النظام، ولا يسعنا هنا إلا أن نعزي أسرته ونعزي كل الشرفاء القابعين في سجون العدو. ولذلك عزيز المستمع، فقد عزت رابطة علماء إريتريا في تعزيتها تقول: ببالغ الأسى والحزن تلقت رابطة علماء إريتريا نبأ وفاة الأستاذ إبراهيم يونس الذي وافته المنية في 29 من يناير الماضي 2019 في سجن الذي مكث فيه أكثر من عام منذ نوفمبر 2017، ذلك بعد أحداث مدرسة الضياء الإسلامية بمدينة أسمرة مع زملائه أعضاء اللجنة الإدارية لمدرسة الضياء الذين رفضوا التفريط في المدرسة والتنازل عن مبادئها التعليمية. وقد عرف عن الفقيد إبراهيم يونس رحمه الله إعطاء جل اهتمامه لترسيخ التعاليم الدينية وتطويره وخدمة مجتمعه ووطنه في مجالات شتى بماله وجهوده التي شهدها القاصي والداني، حتى تم تغييبه في المعتقل بغير سبب مقنع. الرابطة تقول: الله نسأل أن يتغمده بواسع رحمته ويتجاوز عن سيئاته ويجزل له المثوبة على ما جاد به من مال وجهد ونفس، وأن يتقبله في العليين، وأن يلهم آله وذويه ومحبيه الصبر والسلوان ويبدلهم خيرا منهم. كما تسأل الله تعالى أن يفك أسرى جميع المعتقلين من أعضاء اللجنة وغيرهم من المظلومين رجالا ونساء، إنه ولي ذلك والقادر على كل شيء. وكذلك تقول الرابطة: بهذه المناسبة تدعو رابطة علماء إريتريا إلى إطلاق سراح جميع المعتقلين المظلومين فورا، لأن استمرار اعتقالهم يخالف أبسط الحقوق الشرعية والإنسانية ويناقض المعاهدات القانونية والدولية. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. أعزائي المستمعين، لا زلتم مع إذاعة إرينا الدولية من باريس، وهذه الحلقة في برنامج متابعات. وكما قلنا نحن نتابع الذكرى 44 لحصار العاصمة أسمرة من قبل الثوار الإريتريين. ومن المفارقات سادتي، نحن نتحدث عن إطلاق سراح عدد في أيام الاستعمار الإثيوبي، في ذات الوقت نتحدث عن اعتقالات جديدة وعن استشهاد عدد كبير لا يعلم عددهم إلا الله في دولة مزعومة إلى العهد الوطني. فقد كتب الدبلوماسي المناضل الأستاذ الكاتب علي محمد صالح من مقر إقامته في لندن موضوعا تحت عنوان: الذكرى 44 لحصار العاصمة أسمرة من قبل جيش التحرير، وقد نشر المقال في موقعنا الإلكتروني. يقول الدبلوماسي الأستاذ علي: يصادف يوم 2 من فبراير 2019 الذكرى 44 لحصار العاصمة أسمرة من قبل مقاتلي الثورة الإريترية التي تمكنت من الزحف إلى المناطق المحيطة بأسمرة مثل دعر قولوس، شمانوغوس، وكدبة، هزقة، سعزقة، وعد قبرو، حيث قامت وحدات من جيش التحرير بهجوم مكثف أربك قوات العدو وكبدها خسائر فادحة في الأرواح والممتلكات. ذلك الهجوم كان بقيادة المناضلين من القيادة أبراهام تخلي وعبد القادر رمضان وملأكة تخلي، كما شارك من قادة الفدائيين والفصائل المناضلين حدش والدقرقيس ومحمود قدوي ومحمد عمر وعبد القادر منجوس، إبراهيم إسماعيل، تسفاي منقستو، إدريس السناي وإدريس إسماعيل، ومن قادة الكتائب المناضل أسملاش ويتؤم وودي قلة وآخرون. هذه العملية كما يقول الدبلوماسي الأستاذ علي محمد صالح، هذه العملية التي فاجأت الرأي العام العالمي والإقليمي، وكل من كان يتجاهل الثورة الإريترية حظيت بتغطية إعلامية غير مسبوقة، مما أعطت الثورة الإريترية دفعة قوية، كما أصبحت مثار اهتمام بشكل
لافت. وفي نفس الفترة حصلت جبهة التحرير الإريترية على أسلحة متطورة وكميات كبيرة من الذخائر من سوريا، كما قدمت قوات الطلائع الفلسطينية الصاعقة كميات كبيرة من الأسلحة من مختلف الأنواع، أهمها صواريخ جراد بلغت حمولتها 3 طائرات شحن. ولأول مرة تمتلك الثورة الإريترية هذا النوع من السلاح، مما أزعج قوات العدو. بالإضافة إلى ذلك حصلت الثورة أيضا على كميات كبيرة من الألغام المضادة للآليات والأفراد. هنا يقول الدبلوماسي الأستاذ علي محمد صالح في مقالته: هنا لا بد أن أذكر موقف نبيل. هذه الأسلحة تم الحصول عليها بواسطة المقدم علي أبو أشرف الذي زار الميدان لأول مرة عام 1971 ضمن وفد يمثل منظمة التحرير الفلسطينية لحضور المؤتمر الأول للجبهة في منطقة آر. أبو أشرف كان يمثل قوات الصاعقة في ذلك الوفد، وقد أفادته زيارته المتكررة إلى الميدان على التعرف عن قرب على الوضع الإريتري والظروف التي كانت تواجه الثورة الإريترية، مما دفعه للقيام بحملة إعلامية لصالحها، حيث نقل مشاهداته وانطباعاته إلى عدد من المسؤولين الفلسطينيين، يذكر منهم الأستاذ علي محمد صالح العقيد علي عمران قائد قوات الصاعقة الذي استجاب لجهود أبو أشرف، حيث أصدر أوامره بإعطاء أسلحة للجبهة. هذه إذاعة إرنا. واجهتنا كما يقول الدبلوماسي الأستاذ علي مشكلة الشحن في الخرطوم، فقد قمنا بإجراء اتصالات مع جهات عديدة للحصول على أجرة الشحن، فقام مشكورا سعادة سفير ليبيا آنذاك السيد أحمد بن خيال بتغطية المبلغ المطلوب، وكان بجد موقف مشرف. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. أعزائي المستمعين، لازلتم مع إذاعة إرنا الدولية في باريس. بعد قليل نتحدث عن الاجتماع الدوري 18 للمجلس الشعبي للإقليم الأوسط، نعلق على ما جاء في الخبر ونتحدث عن ماذا يدور في مثل تلك الاجتماعات للمجالس، فكونوا معنا سادتي المستمعين. هذه إذاعة إرنا. العنوان الذي نشر بصحيفة إريتريا الحديثة في الصفحة العربية والتجرينية: مجلس الشعب الإقليم الأوسط يعقد اجتماعه الدوري 18. وتصدر الخبر صورة لرئيس المجلس السيد أبراهام سمري، وكذلك لحاكم الإقليم الأوسط اللواء رمضان أولياي، وكذلك رمضان عثمان أولياي، وكذلك مسؤول الجبهة الشعبية بالإقليم الأوسط تصدروا أو شاركوا في الاجتماع الدوري 18. نحن هنا سادتي لا ننشر أو لا نتحدث عن الاجتماع لأهمية انعقاد المجلس، ولكن لتسليط بعض الإشارات التي ينشرها الخبر، ولكن في الغالب أن مثل هذه الاجتماعات لا تلامس هموم المواطن الحقيقية. فيقول الخبر: نظم مجلس شعب الإقليم الأوسط في 30 من يناير المنصرم اجتماعه الدوري 18 تحت شعار خطوة السلام الثابتة للتقدم والازدهار. هذه دلالة كفر بالواقع الصريح الموجود. دائما النظام كما قلنا هو يحاول أن يوظف كل التغييرات التي يصنعها بنفسه، أو البالونات والشعارات والأجندات التي يرفعها، ثم كل المسائل الإعلام والفنون والثقافة والدبلوماسية وعامة الشعب وحتى الأحلام والأماني كلها تسير على ذلك الخطار بلا رؤى وبلا فكرة. فكان متوقع أن يعقد مجلس إقليم الأوسط اجتماعه الدوري تحت هذا الشعار الهلامي الذي لا يعني شيء بالنسبة لواقع الشعب الإريتري: خطوة السلام الثابتة للتقدم والازدهار. حتى العنوان يفتقد إلى المصداقية واللغة الصادقة. ويقول في الاجتماع الذي شارك فيه حاكم الأوسط كما أشرنا إلى اسمه ومسؤول الجبهة الشعبية وكذلك رئيس المجلس ونائبه وعدد من أعضاء المجلس الشعبي للإقليم الأوسط، يقول رئيس المجلس
أن الاجتماع يأتي في ظرف استثنائي حيث آفاق السلام الجديدة ورفع الحظر الجائر المفروض على إريتريا. هذه الشعارات التي تتكرر في كل الاجتماعات التابعة لهذه الحكومة، سواء كانت الاجتماعات الفئوية لمنظمات المجتمع المدني، سواء كان للمرأة، للشباب، للعمال، وكذلك السفراء والقناصل الذين يعقدون اجتماعاتهم في الخارج يرددون هذا الشعار، الرفع الحظر الجائر، وكأنه ليس هنالك جور وظلم على صدر الشعب الإريتري، وكذلك أنه آفاق السلام. بالتالي فإن المجلس، يقول الرئيس، ظل يساهم في متابعة تنفيذ البرامج بالتفاكر والتباحث مع مختلف الجهات المعنية، وقدم المشاركون آراء وتوصيات بناءة بعد أن استمعوا إلى التقارير التي قدمتها لجان التنمية الاقتصادية والخدمات الاجتماعية والثقافة والتقاليد والقانون والنظام. كل جملة هنا سادة المستمعين تتعارض مع الواقع الذي يعيشه المواطن الإريتري. وبالتالي فإن هذه الاجتماعات للمجالس، أنا إذا ما قلت هي ذات العبارات وذات التقارير التي كانت تكتب منذ 10 سنوات، هي ذات الأفكار وذات الرؤى، وكأن كأن شيئا ما لم يتغير في تلك البلاد. بالعكس، البلاد تسير إلى الهاوية، والاجتماعات ووسائل الإعلام تتحدث عن شيء مختلف. ويقول رئيس المجلس إنه هنالك برامج سيتم الحديث عنها، وبالتنسيق مع الجهات المعنية سيتم التفاكر في كيفية تنفيذ تلك البرامج. في ختام الخبر يقول تبادل المشاركون الآراء والتوصيات البناءة فيما يتعلق بخدمة مياه الشرب، وكذلك خدمات الهاتف والكهرباء. وأكد حاكم الإقليم الأوسط، يقول أنه ستنفذ مشاريع بإمكانات الإقليم والوطن حسب أولوياتها. هذه عبارات هلامية عزيز المستمع، لا يمكن أن تنطلي على المواطن الإريتري، ولا أتوقع أن المواطن يتابع مثل هذه الأخبار. عموما درجة العادة عزيز المستمع أن لا يتحدث الناس حتى عن الميزانيات، وحتى عملية القرارات والتوصيات التي يخرج بها المجلس. دائما هنالك قرارات جاهزة لا يتم الحديث عنها، تأتي من الجهات المعلومة للمستمع الكريم، وما على المجلس إلا أن يصادق عليها دون نقاش، لا يتحدث عن هموم المواطن. كنا نتوقع عزيز المستمع أول منطق يفرض على أعضاء المجلس الشعبي للإقليم الأوسط، إذا كانت هنالك فعلا حرية للحديث، كان ينبغي أن تثار مسألة ترسيم الحدود، وهي القضية الأساسية التي حاول من خلالها النظام جر البلاد بما فيها ومن فيها إلى الوراء لأكثر من ما بعد الفترة الاستعمارية. أنا كنت أتوقع أن يكون شيء عن الحديث عن ترسيم الحدود واستحقاقات عملية السلام على الأقل حتى في حياة المواطن، ولكن مثل هذه الأشياء لا يتم مناقشتها كما قلنا من قبل. أعزائي المستمعين، نتوقف هنا لأن زمن البرنامج قد انتهى، وكنتم سيداتي سادتي في متابعة لحلقة جديدة من هذا البرنامج عبر إذاعتكم إذاعة إرينا الدولية، وفيها تحدثنا عن الذكرى 44 لحصار العاصمة أسمرة وتحرير عدد من السجناء في منتصف السبعينيات. والبلاد بعد كل تلك بعد أكثر من 44 سنة البلاد لا تزال تحتضن وتستقبل سجون لا يعلم مداها وعددها والقابعين فيها إلا الله. تحدثنا عن ذلك من خلال المقالة التي نشرها الأستاذ الدبلوماسي المناضل الكاتب علي محمد صالح من مقر إقامته، ونشر الموضوع في موقعنا الإلكتروني. بعد ذلك توقفنا متابعة للخبر الذي نشر في وسائل الإعلام نظام أسمرة عن انعقاد المجلس الشعبي للإقليم الأوسط في اجتماعه الدوري 18، وتحدثنا عما دار في ذلك الاجتماع. أعزائي المستمعين، في ختام هذه الحلقة تقبلوا تحيات محدثكم أحمد شريف مقرونة بتحايا الزملاء فتحي عثمان وبنيام سمعون. تحياتنا لكم جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه إذاعة إرينا.
المستمعين والمستمعات الأفاضل، وقبل ختام برنامجنا لهذا اليوم أعيد تذكيركم بموجز لأهم ما ورد في نشرتنا الإخبارية لهذا اليوم. هذه إذاعة إرنا. عمدة مدينة بتاح تكفى الإسرائيلية يطالب السكان بتعقب اللاجئين في المدينة، ومنظمات حقوق الإنسان تدين قراره، علما بأن المدينة تضم حوالي 2500 لاجئ إريتريين وسوداني. وزير الخارجية الإثيوبي حذر من قطع العلاقات مع السودان بسبب عدم تمكنه من السيطرة على الحدود ومنع دخول السلاح إلى إثيوبيا، ويستخدم السلاح في الاضطرابات العرقية في إثيوبيا كما قال الوزير أمام برلمان بلاده. وأخيرا الكاتب مصطفى محمد محمود طه يدشن روايته الجديدة حكايات كولونيالي في العاصمة البريطانية لندن. المستمعين والمستمعات الأفاضل، بهذا الموجز نكون وإياكم قد وصلنا إلى ختام فقرات برنامجنا لهذا اليوم. المستمعين والمستمعات الأفاضل، بهذا الموجز الإخباري نكون وإياكم قد وصلنا إلى نهاية فقرات برنامجنا لهذا اليوم. وفي الختام لا يفوتني أن أذكركم بأنكم يمكنكم دوما الكتابة إلينا والتواصل معنا على البريد الإلكتروني arabic@gmail.com. وحتى نلتقي بكم في حلقة جديدة من برنامج متابعات والبرامج الأخرى لإذاعة إرنا، لكم من زميلي أحمد الشريف ومني محدثكم فتح عثمان ومن زملائي في الإذاعة أطيب التحايا، ودمتم في رعاية الله وحفظه. هذه إذاعة إرنا.